السلام عليكم. معكم الاستاذ منير شبوه، استاذ اللغه الفرنسيه، واليوم ان شاء الله راح نشوفوا مصطلحات الوحده الثانيه اللي هو لو ديباديي ولا المعروف بالتكست ارغيومونتاتيف. الوغ لي مو هاد المصطلحات، هاد الكلمات، هاد لي زيكسبرسيون، العبارات اللي راح نديرهم اليوم يقدروا يطيحوا في لو تكست ارغيومونتاتيف، كيما يطيحوا بوكو بلوس في لي كيسيون، كيما يطيحوا ثاني ولا تسحقوهم تحتاجوهم في واش في الكونت روندو، ولا تحتاجوهم ثاني في لا برودكسيون اكري اللي يحب يدير لا برودكسيون ليبر. المهم راح نبداو بدون اطاله. نبداو باول حاجه في المصطلحات، نبداو نحكيو على لي بيرسون. الوغ عندنا لي بيرسون، شوفوا هي دائما الحكايه راهي في بور و كونتر، مع او ضد، مع او ضد. الوغ الحكايه راهي مع لي بيرسون. باغ اكزومبل pour les personnes qui ont un rôle des partisans انصار، les adeptes متابعون، les protagonistes المعاصرون، les sympathisants المتعاطفون. كاين بزاف. عندنا اللي يكونوا كونتر، les opposants المعارضين، les détracteurs المنتقدين، les antagonistes الخصوم، les réfractaires المعارضين ثاني. الوغ هنا درتها بالمعارضون وهنا درتها ان. هنا ما على باليش انا ماني سبيسياليست في اللغه العربيه. شوفوا مع الشيخ خالد ولا الشيخ شمس الدين كاش ما يعطيكم انفورماسيون على الان والان. المهم هذه الكلمات هذو راح نتلاقى بهم، نقدر نتلاقى بهم في لو تكست، يخلوني نعرف شكون راهو مع لا تيز وشكون راهو كونتر لا تيز. نقدر نتلاقى بهم في لي كيسيون ثاني، نتلاقى بهم في لي كيسيون. كيفاش نتلاقى بهم في لي كيسيون هاد الكلمات؟ وكاينين واحد اخرين ثاني راني مفصل فيهم في الملخص ديالي. كاين كلمات، هاد الكلمات هادو يقدروا يدخلوا في لي كيسيون. يقول لك باغ اكزومبل لو تيرم هذا ادابت il signifie. واش معناتها هاد الكلمه؟ واش معناتها؟ بعطيك اقتراحات وانت تشرح له الكلمه هذه تاع تخيل الاقتراح اللي راهو تابع للشرح تاع هذه الكلمه. باغ اكزومبل يقول لك ادابت، يدير لك زوج نقاط، يقول لك ادابت اكسبريم كوا، واش تعني، ما هو الشرح تاعها، يعطيك اقتراحات. انت دونك لازم تعرف بلي ادابت معناتها متابعون، بارتيزون انصار، لي زوبوزون معارضين، ايتترا. يقدروا ثاني يطيح لكم هذه الكلمات هذو، يقدروا يطيحوا في ليكزارسيس هذاك تاع اترو. اكزارسيس اترو يقول لك ضع الكلمات، اكمل بالكلمات، كومبليت افيك لي مو، يقدروا يطيحوا ثاني. عندنا ثاني لي بور و لو كونتر في لي كيسيون هادو نطيحوا فيهم في لي كيسيون تاع البور و تاع الكونتر. كيسيون تاع الباك تقول لك كومبليت لو تابلو، دي فوا يكون ان تابلو، لو بلو سوفون ان تابلو. ولا يعطي لك هذه الكلمات راني كاتبهم لهنايا: avantage, inconvénient, vertu, dérive, bienfait, méfait, thèse défendue, thèse réfutée. ويعطيك جمل ويقول لك هذوك الجمل هذوك حطهم في لو طابلو على حساب لي زافونتاج وعلى حساب لي انكونفينيون، على حساب هذه الكلمات. داكور. دونك عندكم افونتاج، ديجا قبل افونتاج عندكم لو بور اي لو كونتر، مع ضد. لي زافونتاج هما الايجابيات، لي زانكونفينيون هما السلبيات. معناتها الجمل اللي على حساب لو تيكست، الجمل اللي فيهم الايجابيات نحطهم افونتاج، اللي فيهم السلبيات نحطهم مع انكونفينيون على حساب النص. داكور. هاد كيسيون تحبل بزاف في الباك. هاد الكلمات هادو سي دي كيسيون تاع باك، ما اخترعتهمش انا من راسي، راهم في الباك. لي فيرتو لي ديريف، وشنو هما المزايا وشنو هما التجاوزات. لي بيانفي الفوائد، لي ميفي الاذى. لا تيز ديفوندو المدافع عنها. لا تيز هي واش معناتها؟ لا تيز هي لوبينيون، هي لافي، هي الرأي المدافع عنه. ولا تيز ريفولي هو الرأي المرفوض. يقول لكم هكذا كلمات ولا دي بتيت فراز، ويقول لك اسكو هاد الجمل هادو راهي داخله مع لا تيز ديفوندو ولا راهي داخله مع لا تيز ريفوتي. على حسب لو تكست تعرف. اون جينيرال كي تكون حاجه بوزيتيف، يكون عكسها بوزيتيف، يكونوا افونتاج، فيرتو، بيان في، تيز ديفوندو. كي تكون نيجاتيف يكونوا حاجات نيجاتيف، دي فراز نيجاتيف فيهم عكسها نيجاتيف، ولا فيهم الكونتر. اذا فيهم الكونتر راح نطيحوا مع انكونفينيون، ديريف، ميفي، تيز ريفوتي. الوغ نعاود
كيكونوا دي فراز مع البور مع افونتاج فيرتو بيان في تيز ديفوندو كيكونوا ضد كونتر نديرو مع انكونفينيون ديريف مي في تيز ريفوتي كي نديرو لي سوجي تاع الوحده الثانيه تاع التكست ارغيومونتاتيف هذا رايحين نزيدو نعاودو نتلاقاو بهم ونعاودو نشرحوهم ان شاء الله. عندنا تانيت شفنا دي بيرسون شفنا لي كيسيون اللي يقدروا يطيحوا في الباك تانيت عندنا تانيت كلمات متعلقين بلي زيدي. وشنو هما هاد الكلمات اللي متعلقين بلي زيدي؟ عندنا بوليميك معناتها جدال. عندنا كونتروفيرس معناتها مثيرة للجدل. عندنا ديسكورد جدال. عندنا ديبا نقاش. كاين كلمات اخرين ثاني نفصل فيهم اللي يقدر يكون عنده الملخص ديالي يفصل فيهم ان شاء الله. Alors, عندنا ثاني لي فيرب كي اكسبريم لاكور اي لو ديزاكور. الافعال اللي تحكي على لو بور وعلى لو كونتر. اللي تعبر على لو بور اي لو كونتر. Alors, l'accord, عندنا je soutiens, je valide, j'approuve, je suis favorable, je partage, etc. يعني بزاف ثاني. هاد لي فيرب هادو نستعملهم كي نحب نقول بلي راني مع فكرة. راني مع الفكرة. كي نحب نعبر على رأي ونحب نعبر عليه ونقول بلي راني ضد هذا الرأي ونقول je rétorque, je conteste, أعارض, je reproche, ألوم, je réfute, أعارض, je réfute, etc. كاينين بزاف دي فيرب نتوما تشدوا 3 2 4 وتخدموا بهم في لا برودكسيون ايكريت ديالكم ولا في الكونت روندو ولا تلقاوهم باغ اكزومبل في لو تيكست هاد لي فيرب هادو كي تلقاوهم في لو تيكست تعرفوا اسكو لوتور راه il est en train de défendre راهو يدافع على رأي ولا راهو ضد رأي. دونك كي تلقى باغ اكزومبل je soutiens le point de vue في لو تيكست تعرفوا بلي الكاتب راهو مع. الا لقيتو باغ اكزومبل je réfute تعرفوا بلي الكاتب راهو ضد الفكره. هادو ثاني تستعملوهم وين؟ صحاب اللغات في لو كونت روندو كريتيك. في لو كونت روندو كريتيك تقدروا ثاني تستعملوهم كي تقول je soutiens, je partage l'avis de l'auteur, je rétorque, je conteste, je réfute, je ne partage pas la même idée que celle de l'auteur. هذا تحققهم ثاني في الكونت روندو كريتيك. وتحققهم ثاني اذا درتو برودكسيون اللي تقدروا تخدموا بهم. هكذا هي كيف. دوكا نشوفوا les adverbes ou les expressions et les verbes d'opinion اللي نستعملوهم ثاني في le texte argumentatif ولا اللي بهم نقدر نلقى une idée في النص. Alors هذا الدرس راح يكون الدرس الاول من التكست ارغيومونتاتيف. بعد واحد 4 دروس ولا ماشي حاجه كبيره ونكملوا لو بروجي نيميرو 2 ومن بعد نعطيك لي سوجي بيان ايفيدامون. نروحوا دوكا لي زادفيرب اي les adverbes ظروف normalement يسموهم هكذا في العربيه et les expressions de l'accord et du désaccord. تاع l'accord ou تاع désaccord. Alors كي نلقى par exemple نلقى bien sûr qui نلقى effectivement qui نلقى évidemment نلقى évidemment qui نلقى ثاني bien entendu qui نلقى ثاني sans aucun doute etc. ما نقدروش نذكرهم كامل. هنا نعرف لي لوتور راهو بور راهو مع. نروحو دوكا للكونتر. كي نلقى باغ اكزومبل en aucun cas
En aucun cas. Nalqa, par exemple, pas du tout. Et nalqa tanit, ce n'est pas sûr. Ce n'est pas sûr. Ce n'est pas sûr. Qui nalqa tanit, ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai, etc. هنا نعرف بلي الكونتور راهو كونتر، راهو يعبر على رأي مخالف ضد الرأي الأول، ضد اللي راهو معه. عندنا ثاني في المصطلحات وتوجور هاد الكلمات ايفيدامون هاد لي زادفيرب لي زيكسبرسيون ايتترا هادو يعاونوكم ثاني باش تعرفوا اسكو الكونتور راهو معه ولا راهو ضد في لو تكست. نلقاو ثاني لي فيرب دوبينيون. لي فيرب d'opinion كيما je pense, je crois, j'affirme, je confirme, etc. هادو ce sont des verbes d'opinion. وشنو هي الفائده ديالهم؟ الفائده ديالهم انكم تستعملوهم في لا برودكسيون اكريت في الكونت روندو، وثاني في لو تكست كي تلقاوهم تقدروا بهم تعرفوا لافي لا تيز تاع الكاتب، الراي تاع الكاتب تلقاوه بهاد لي فيرب دوبينيون. داكور، تعرفوا البو وتعرفوا الكونتر الثاني. الوغ لي فيرب دوبينيون عندنا je pense, je crois, je trouve كاينين بالحساب. je trouve, j'estime, j'affirme, je confirme, عندنا ثاني باش عندنا j'aime. تلقاو باغ اكزومبل j'aime, j'adore. هادو تاع سي دي فيرب دوبينيون نعبر عليهم على الراي ديالي. يقول j'aime cette idée là، احب هذه الفكره، راني عبرت على الراي ديالي. بون انا ما نديروش ونديرو كونتر. je déteste نكره، معناتها هنا راني ضد. واش نزيدو ثاني؟ je suppose، etc. كاينين بزاف، راني نفصل فيهم في الملخص ديالي، راح يكون عندي الملخص ديالي راني نفصل فيهم، مي هادو فيها بركه، هادو يكفي. دونك فوالا، دونك هادو هما بعض المصطلحات اللي يقدروا يطيحوا في التكست ارغيومونطاتيف، واللي طاحوا ديجا في التكست ارغيومونطاتيف، واللي يتعاودوا بالبزاف لي كيسيون. ما تقعدوش تسناو هاد الكلمات هادو في التكست، ركزوا شويه مع لي كيسيون. هاد الكلمات هادو يطيحوا بوكو بلوس في لو تكست، ولا تحققوا في لا برودكسيون اكريت، يعاونوكم في لا برودكسيون اكريت سو سوا كونت روندو ولا في لا برودكسيون ليبر. هذه هي قضية. سلام عليكم، نقول لكم تبقاو على خير، و على بروشين.